السلام عليكم. اليوم الغداء مالتنا دولمة. هاي نص كيلو لحم، كيلو تمن عنبر، شبنت، دبس الرمان، بهارات، معجون، ليمون دوزي، كله خليته. اخلي كوب زيت بالتمن بالحشوة. هذا السلق، هاي البصل والبتيتة والطماطم، هاي الباذنجان والفلفل. هسه هاي الجدر حضرته. انا هيك اسوي، اخلي العضود، مخليه الزيت والعضود والاوراق مال زيت، شوية باقله خليت، هذيك بدون باقله للاطفال. على النار. هاي للجهال بدون باقله، انا انطر بيها باقله لان بس ما يحبوها.